غادي نشوفو هاد ليكزومبل عاوتاني. développer limité à l'ordre 3 au voisinage 0 ديال 1 plus x à la puissance 1 sur x. نفس الشيء عاوتاني باش نفتح الفونكسيون f de x égale 1 plus x à la puissance 1 sur x. بالنسبة هنا ندخل لا فونكسيون إلي حيتاش باش غادي تنزل هاد لا بويسونس اكسبونونسييل إلي ديال 1 بلس x à la puissance 1 sur x. هادي شنو هي égal exponentielle إلي 1 plus x sur x. مزيان. دابا غادي نشد هاد لا فونكسيون عندنا كومبوزيسيون. شوفوا كومبوزيسيون دو فونكسيون اكسبونونسييل وهاد لا فونكسيون اكسبونونسييل إلين 1 بلس x sur x ندير ديفلوبمون ليميتي عاد نجي ندير ديفلوبمون ليميتي اكسبونونسييل. باش ندير ديفلوبمون ليميتي ديال هادي اصلا شوفوا لتحت عندي فونكسيون عندي البولينوم ما غاديش ندير ليه ديفلوبمون ليميتي حيت عندي x هنا. الفوق عندي إلين 1 بلس x فين خدامي في اللوردر 3 يعني غادي ندير ديفلوبمون ليميتي على اللوردر 3 زائد اللوردر ديال هادي هي 1 يعني ندير ديفلوبمون ليميتي ديال إلين 1 بلس x على اللوردر 4 او فوازيناج 0 يعني غادي نجي دابا ندير ديفلوبمون ليميتي على اللوردر 4 او فوازيناج 0 ديال إلين 1 بلس x. اصلا إلين 1 بلس x ديجا شفنا الديفلوبمون ليميتي ديالها اللي هي x moins x carré sur 2 plus x à la puissance 3 sur 3 moins x à la puissance 4 sur 4 plus le reste اللي هي غو x à la puissance 4. من بعد ما حسبت الديفلوبمون ليميتي ديال هادي صافي غادي نقسم على x تولي هي إلين 1 بلس x sur x égale هادي تعطيني 1 moins x sur 2 plus x à la puissance 2 sur 3 moins x à la puissance 4 à la puissance 3 à la puissance 3 sur 4 plus le reste اللي هي غو x à la puissance 3. مزيان. دابا غادي نشد هادي نعوضها هنا يعني تولي f de x اللي هي اكسبونونسييل ديال إلين 1 بلس x sur x هي هادي يعني 1 moins x sur 2 plus x à la puissance 2 sur 3 moins x à la puissance 3 sur 4 plus le reste اللي هي غو x à la puissance 3. غادي نحط شونجمون دو فاريابل غادي نحط هادي هي u on pose u égale moins x sur 2 plus x à la puissance 2 sur 3 moins x à la puissance 3 sur 4 plus le reste اللي هي غو x à la puissance 3. Lorsque x tend vers حيت عندنا au voisinage 0 lorsque x tend vers à 0 équivaut عندنا u فين غادي تمشي إلا عوضت هنا بالزيرو 0 0 هادي غطون فيغا 0 دونك u طون فيغا 0. مزيان. دابا غادي نجي من بعد نجي نعوض عندي اكسبونونسيال نعوض هنا تولي f de x هي اكسبونونسيال 1 بلس u 1 بلس u هي اكسبونونسيال فوا اكسبونونسيال ديال u و اكسبونونسيال ديال u ديجا شفناها اللي هي اكسبونونسيال ديال u هي 1 بلس u plus u carré sur 2 factoriel plus u à la puissance 3 sur 3 factoriel plus بلا ما نزيد غادي نوقف حتى على بويسونس 3 حيت كندير ديفلوبمون ليميتي على اوردر 3
بلس لو ريست اللي هي غو يو على بوسونس 3. هذه بحال اكس غير يو اكس هنا اكس بحال ولكن في هذه الحاله خديت يو هي هذا التعبير. دابا غادي نعوض ولكن باش غادي نعوض خصني نحسب اي على كاري نحسب اي على بوسونس 3. نجي نحسب اي كاري هي اي فوا اي ايكال اي فوا اي هي هذه يعني نشد هاد البولينوم اللي هي موان اكس سير 2 plus x à la puissance 2 sur 3 moins x à la puissance 3 sur 4 fois moins x sur 2 plus x à la puissance 2 sur 3 moins x à la puissance 3 sur 4 plus le reste rho x à la puissance 3 égale هذه fois هذه تعطيني x carré sur 4 هذه فوا هذه تعطيني هي موان x à la puissance 3 sur 6. دابا واش غادي نزيد؟ لا بلا ما نزيد حيتاش اصلا ملي غادي نزيد غادي نفوت لوردر 3. اجي هنا هذه فوا هذه تعطيني موان x à la puissance 3 sur 6. هذه فوا هذه لا صافي بس هذه فوا هذه لا بلا ما نديرها بليس لو ريست اللي هي غو x à la puissance 3 ايكال هي x carré sur 4 هذه مع هذه تعطيني موان 2 هي موان x la puissance 3 sur 3 بليس لو ريست هي غو x la puissance 3. دابا غادي نحسب u à la puissance 3. u à la puissance 3 هي u fois u carré égal u شنو هي موان x sur 2 plus x carré sur 3 moins x à la puissance 3 sur 4 fois u carré اللي هي هذه x carré sur 4 moins x à la puissance 3 sur 3 plus le reste اللي هي غو x à la puissance 3 égal هذه fois هذه هي moins x à la puissance 3 sur 8. هذه fois هذه لا حبس حيت غادي نطيح في x à la puissance 4. هذه fois هذه لا صافي حبس هذه يعني بلا ما نديرهم كاع هي غو اكس على بويسونس 3. غادي نحسب غير هذه حيت كنطيح في اكس على بويسونس 3. انا غادي نعوض لا فونكسيون نجي هنا عندي اف دو اكس ايكال شنو هي اف دو اكس؟ اف دو اكس هي هذه هي اكسبونسيال فوا اكسبونسيال يو هي او اكسبونسيال يو هي هذه. دابا غادي نعوض عندي 1 بلس يو هي هذه هي يعني ندير هنا موان x sur 2 plus x à la puissance 2 sur 3 moins x à la puissance 3 sur 4 u carré sur 2 factoriel u carré sur 2 factoriel u carré هي هذه غادي نضرب في 1 sur 2 يعني تولي هي x carré sur 8 moins x à la puissance 3 sur 6. عندي عاوتاني u à la puissance 3 sur 3 factoriel هي هذه يعني x moins x à la puissance 3 sur 8 fois 3 factoriel هي يعني 6 fois 8 هي 48 plus le reste هي غو x à la puissance 3 égal دابا غادي نحسب عندي اكسبونونسيال هنا 1 moins x sur 2 عندي 1 sur 3 1 sur 3 1 sur 3 moins 1 sur 3 plus 1 sur 8 plus 1 sur 8 هي plus 11 sur شحال هي
هي 1 sur 3 plus 1 sur 8 x كاري. هادي عاوتاني في 3 غادي نحسب عاوتاني عندي 1 sur موان، عندي هادي موان 1 sur 4 موان 1 sur 4 مع موان 1 sur 6 مع هادي هي موان 1 sur 48 هي موان 6 sur x à la puissance 3 plus le reste اللي هي rho x à la puissance 3. نقدر ندخل هاد او يعني اكسبونونسيال هي او هنا تحت او هنا او هنا او هنا صافي. هذه هي ديفلوبمون ليميتي ديال لا فونكسيون 1 plus x à la puissance 1 sur x. نشوفو 10 ديفلوبمون ليميتي à l'ordre de 5 au voisinage 0 ديال arc cosinus x. فونكسيون arc cosinus x arc cosinus x. بالنسبة باش ندير لي ديريفي يعني الأوردر 5 بعد أول حاجة اف بريم دو اكس إيكال اف بريم دو اكس إيكال ارك كوسينيس بريم اللي هي موان زان سور غاسين ان موا اكس كاري. هادي شنو هي؟ هي موان 1 moins x carré à la puissance moins z sur 2. مزيان. دابا صعيبة عليا باش نبقى ندير ديريفي سكوند ديريفي لادوردر 3 ديريفي لادوردر 4 حتى نوصل 5 حيتاش هاد الفونكسيون تخيلو معايا غادي نبقى ندير لا ديريفي لهادي فيه بزاف ديال الخدمة. فلذلك شفنا في لي فونكسيون إزيول واحد لا فونكسيون اللي هي هادي. شفنا بلي قلنا بلي 1 بليس اكس على بويسونس الفا هي هادي شفناها على اوردر ان هادي فونكسيون ايزيال اللي هي 1 بليس الفا فوا اكس بليس الفا فوا الفا موان زان فوا اكس كاري سير 2 فاكتوريال. المهم بليس الفا فوا الفا موان زان fois alpha moins 2 fois x à la puissance 3 sur 3 factoriel plus حتى شفناها حتى plus حتى الان اللي هي alpha fois alpha moins 1 fois حتى نوصلوا لالفا موان 1 plus 1 fois x à la puissance 1 sur 1 factoriel plus le reste اللي هي rho x à la puissance 1. هذه شفناها في فونكسيون إزيال. دابا هذه واش ماشي هي هذه غير هاد الموا يعني مختلفة غير في هاد الموا و اكس. غادي ناخدو مثلا واحد الشوجبون مثلا حتى حنا غادي نبدلوه الفا هي موان زا سور 2. داكشي اللي غادي ندير اون بوز اون بوز باغ اكزومبل حنا هما خدامين هنا باكس حنا غادي ناخدو هادي تي هادي هي تي نديرو هنا تي هنا عاوتاني تي هنا نحطو تي هنا نديرو تي هنا عاوتاني تي يعني هنا هي تي كاري t à la puissance 3, t à la puissance n, t à la puissance n. مزيان. on pose t هي moins x carré. I alpha هي moins z sur 2. alors غادي نعوضو. شوف 1 plus t 1 plus t هي moins x carré يعني هي moins x carré
الفا غادي نخليوها كيما هي ماشي مشكل، من بعد غادي نعوضوها، ما عندناش مشكل في الفا غير فيه الحساب. يعني غادي نعوض هنا هي 1 بليس الفا فوا تي، تي هي موان اكس كاري، موان اكس كاري بليس الفا فوا الفا موان زان فوا تي كاري هي موان اكس، هي موان اكس كاري 2 او كاري sur 2 فاكتوريال بليس هادي عاوتاني يعني بليس الفا فوا الفا موان زان فوا الفا موان 2 فوا موان اكس كاري à la puissance 3 sur 3 فاكتوريال. هنا غادي نحبس، هنا بلا ما نزيد فيه كاع. علاش؟ لان لاحظوا شوفوا انا خدامه لوردر 5 حيتاش لوغيست خصني ما نفوش 5، لوغيست حديه هو غادي يوقف في 5. شوفوا هادي اكس على بويسونس 2 فوا 3 فاش غادي نطيح؟ اكس على بويسونس 2 فوا 3 تعطيني هي اكس على بويسونس 6، يعني صافي فوت لوردر 5. مادام انه دوزت لوردر 5 حبس، هادي غادي نحيدها دابا، يعني ما ندير بها صافي حبس بليس لو ريست غو اكس على بويسونس 5 حيت غدا في لوردر 5 ياك ايكال. دابا غادي نعوض 1 الفا هي موان نزال سور 2 فوا موان اكس كاري مع هاد الموان تعطيني بليس اكس كاري هنا بليس غادي نحسبو هادي عندي موان نزال سور 2 فوا موان نزال سور 2 موان زان هي 3 sur 4 هي 3 sur 4 هي 3 sur 4 مع هاد 2 تعطيني 8 اكس كاري مع هاد كاري تعطيني هي اكس على بويسونس 4 بليس لو ريست هي غو اكس على بويسونس 5 حيت خدا في الوردر 5 ما نفوتش هاد لوردر 5. دابا شنو غادي ندير؟ شنو هي بعد هاد الفا؟ غادي نردوها كيما هي، المهم نخليوها كيما هي ماشي مشكل. دابا عندي هاد لا فونكسيون هي اف بريم دو اكس، دونك اف بريم دو اكس ايكال هي موان هاد العجب، يعني موان زان موان اكس كاري sur 2 moins 3 sur 8 fois x à la puissance 4 plus le reste هي rho x à la puissance 5. دابا مزيان حيتاش اصلا هنا سواء عندنا موا ولا بلس، حيتاش هادي لو ريست ديما كدير بلس لو ريست، يعني بحال هادي كي بولينوم بحال انا اف دو اكس ايكال بولينوم دو اكس بلس لو ريست هي رو اكس موان 1 à la puissance n. هادي اون جينيرال. المهم ما علينا. باش دابا شنو بغيت اف دو اكس، بغيت اف دو اكس هادي واحد الخاصيه اخرى عاوتاني، هادي كتقول لك اودي لانتيغرال ديال اف بريم دو اكس راه دي دو اكس راه ايكال هي اف دو اكس. هاداكشي غادي نطبق هنا. تخيلوا معايا غادي ندخل عليه لانتيغرال، وندخل على لانتيغرال على هادي، شنو غادي تولي؟ بعد نديرو هنا دي دو اكس هادي هي اف دو اكس
إيجال هذه شنو هي لانتيغرال ديال موان زان؟ موان زان هي موان إكس. شنو هو لانتيغرال ديال هذه؟ نخرجوا بعدها 1 sur 2. لانتيغرال ديال إكس كاري هي x à la puissance 3 sur 3 moins 3 sur 8. L'intégrale de x à la puissance 4 il y a x à la puissance 5 sur 5 plus le reste il y a rho x à la puissance 5 égale moins x moins x à la puissance 3 sur 6 moins 3 sur 40 x à la puissance 5 plus le reste il y a rho x à la puissance 5. هذه هي ديفلوبمون ليميتي ديال لا فونكسيون ارك كوسينيس.